dubbatanii namni gartee manaa maanna arke anuma arke jechuun nabiyyiidha. حدثنا ابو الربيع سليمان بن داوود الاتكي حدثنا عماد يعني بن زيد حدثنا ايوب وهشام بن محمد عن ابي هريره قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من راني في المنام فقد راني فان الشيطان لا يتمثل بي. وحدثني ابو الطاهر والمرة قال اخبرنا ابن اخبرني يونس بن شهاب حدثني ابو سلمة بن عبد الرحمن ان ابا هريره قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من راني في المنام فسيراني في اليقظة او لكانما راني في اليقظة لا يتمثل شيطان بي. وقال فقال ابو شيطان سلمة سورات جان اركمون دندو جان قال ابو قتادة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من راني فقد راى الله كان. uga arkin suma kan narke jan. وحدثني زهير بن حرب حدثنا يعقوب بن ابراهيم حدثنا ابن اخي الزهري حدثنا عمي فذكر الحديثين. فذكر ابن اخي كن حديث لمن دبت جان جميعا فماو حديث لچو hala cufa dubbatun بإسنادهما سند إسان لچوتين سواء hala wal kitataanin مثل حديث يونس akkaataa hadiisa Yunusii sananni lameen tokko Abii Salamaati ilma Shihaab kanaatu Abii Salamaa fi Abu Hurayraan gale taata ka Qataadaanii achiin akkasi gale sananni lameen kana jechu مثل حديث يونس ميمتي ابن أخي جلخانة. وحدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا ليس وحدثنا ابن رمين اخبرنا ليس عن ابي الزبير عن جابر ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ابي قتادة في ابو هريرة جلخانة لما المشي ابي تدسني ابو سلمة جاء ان ابو هريرة انقله ترى تكذبيت مس قال ابو قتادة قال رسول الله جي لما كان جيتو آية من رآني في النوم فقد رآني إنه لا ينبغي للشيطان أن يتمثل في صورتي وكان إذا علم أحدكم فلا يخبر أحدا بتلاعب الشيطان به. تكون كيسا نما تكون من جان تبا شيطاني ستبته في المنام كيسة لا نما كان غريت تبته أكنت تنبر كمتان كنا رامورا ميار كيفاجا تكاو كانت لليا فاسيلي فر كيفاجا شيطان أكس وانا كان نماني مني. وحدثني محمد بن حاتم حدثنا روح حدثنا زكريا بن اسحاق حدثني ابو الزبير انه سمع جابر بن عبد الله يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من رآني في النوم فقد رآني فانه لا ينبغي للشيطان ان يتشبه بي. باب لا يخبر بتلعب الشيطان به في المنام. سنة مخنبر ابو جوزن يا حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا ليس وحدثنا عبد المؤمن اخبرنا ليس عن ابي الزبير عن جابر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم انه قال للاعرابي جاءه فقال اني علمت ان راسي قطيع اني منامج متاخيا مرمين اركي فانا اتبعه اني متاخي جلد يمجي فزجره النبي صلى الله عليه وسلم وقال لا تخبر بتلعب الشيطان بك في المنام. ابا شيطان منام خسته تباتلو ديسين جنين. وحدثنا عثمان بن ابي شيبه حدثنا جرير الى مشى النبي سفيان عن جابر قال جاء عربي الى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله رايت في المنام كان راسي ضرب فتدحرج فاشتدت على اثره. بروريتين اركيجي خناني سكنا فاشتتون نينچيدا فانا متاخيا جلان چيجي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم للأعرابي لا تحدث الناس بتلاعب الشيطان بك في منامك. وقال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم بعد يخطب فقال لا يحدثن أحدكم بتلاعب الشيطان به في منامه. وحدثنا بكر بن ابي شيبه وابو سعيد الاشج قال حدثنا وكيع الى مشى النبي سفيان عن جابر قال جاء رجل الى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله رايت في المنام كان راسي قطيع. قال فضحك النبي صلى الله عليه وسلم وقال اذا لعب الشيطان باحدكم في منامه فلا يحدث به الناس. وفي روايه ابي بكر اذا لعب باحدكم ولم يذكر الشيطان. باب في تاويل الرؤيا. نعم بصروا غيسوان دبي. حدثنا عجيب بن الوليد حدثنا من بن حرب عن الزبيدي اخبرني زوري عن عبيد الله بن عبد الله ان ابن عباس روى ابا هريره كان يحدث ان رجلا اتى رسول الله صلى الله عليه وسلم. وحدثني الملة بن التجيبي واللفظ له اخبرنا ابن ابي اخبرني يونس بن شهاب ان عبيد الله بن عبد الله بن عتبة اخبره ان ابن عباس كان يحدث ان رجلا اتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله اني ارى الليله في المنام زله تنتف السمن والعسل فأرى الناس يتكففون منها بأيديهم فالمستكثر والمستقل. وأرى سببا واصلا من السماء إلى الأرض فأراك أخذت به فعلوت ثم أخذ به رجل من بعدك فعلى ثم أخذ به رجل آخر فعلى ثم أخذ به رجل آخر فانقطع به ثم وصل له فعلى. قال أبو بكر يا رسول الله بأبي أنت والله لتدعني فلا أعبرنها. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم
أعبرها. قال أبو بكر أما الذلة فذلة الإسلام، وأما الذي ينطف من الثمن والأسل فالقرآن حلاوته ولينه، وأما ما يتكفف الناس من ذلك فالمستكثر من القرآن والمستقل، وأما السبب الواصل من السماء إلى الأرض فالحق الذي أنت عليه تأخذ به فيعليك الله به، ثم يأخذ به رجل من بعدك فيعلو به، ثم يأخذ به رجل آخر فيعلو به، ثم يأخذ به رجل آخر فينقطع به، ثم يوصل فيعلو به. فأخبرني يا رسول الله بأبي أنت أصبت أم أخطأت؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أصبت بعد وأخطأت بعدا. قال فوالله يا رسول الله لتحدثني ما الذي أخطأت؟ قال لا تقسم. وحدثنا ابن أبي عمر حدثنا سفيان عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله يعني ابن عباس قال جاء رجل عن النبي صلى الله عليه وسلم منصرفه من أحد فقال يا رسول الله إني رأيت هذه الليلة في المنام زلة تنطف الثمن والعسل بمعنى حديث يونس. ما مرجع غدا باتي. وحدثنا عمرو بن رافع حدثنا عبد الرزاق اخبرنا معمر عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن ابن عباس او ابي هريره قال عبد الرزاق كان معمر احيانا يقول عن ابن عباس واحيانا يقول عن ابي هريره ان رجلا اتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال اني ارى الليله زلة بمعنى حديثهم. باتي سليمان بن كثير جل خير الناس. وحدثنا عبد الله بن عبد الرحمن الدارمي حدثنا عمرو بن كثير حدثنا سليمان وهو ابن كثير عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله بن عباس ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان مما يقول لاصحابه من راى منكم رؤيا فليقصها اعبرها له. قال فجاء رجل فقال يا رسول الله رايت زلة بنحو حديثهم. باب رؤيا النبي صلى الله عليه وسلم. منام نبينا لكم. حدثنا عبد الله بن مسلمة بن قعنب حدثنا احمد بن سلمة عن ثابت البناني عن انس بن مالك قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رايت ذات ليلة فيما يرى النائم كأن في دار عقبة بن رافع فأوتينا. أكوان تمنى ساقي سجلوت وركجن. فأوتينا برطب نتلفو قلميا. برطب من رطب رطاب. تمير رطب المطابرة. فأولت أشيتا تمير سنين راتي فأولت نيم فسرجن الرفعة لنا في الدنيا بالدنيا في الدنيا قيستي ولا عاقبة في الآخرة بودل الآخرة نوفي وأن ديننا قد طاب. دين كنياس تليجت تيم فسري لا آية. وحدثنا ناصر بن علي الجادمي أخبرني أبي حدثنا صخر بن عجويرية عن نافع أن عبد الله بن عمر حدثه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أراني في المنام أتوسق بسواك فجذبني رجلان أحدهما أكبر من الآخر فناولت السواك الأصغر منهما فقيل لي كبر فدفعته إلى الأكبر. حدثنا ابو عامر عبد الله بن براد الاشعري وابو كريب محمد بن علاء وتقاربا في اللفظ. قال حدثنا ابو سامة بن بريد عن ابي مرتد جدي عن ابي موسى عن النبي صلى الله عليه وسلم قال رايت في المنام اني اهاجر من مكة الى ارض بها نخل فذهب واهلي الى ان اليمن يا نخوني ديمي يا ماما يجت او هاجر فاذا هي المدينة يسرب ورأيت في رؤياي هذه إني هززت سيفا سيفي لكفتني فركجان فانقطع صدره ولكن سيفي سنيني كتجان فإذا هو ما أصيب من المؤمنين سيفي سني وان بما جمو من الراقويا ثم هززت أخرى فعاد أحسن الرجاري وان تيد بيجان ما كان فإذا هو ما جاء الله به من الفتح جاري ديبوس وربي نشيبود نورو فين ينفتح فيه ولكبا مؤمنين ورأيت فيها أيضا منام سكيس تماسين نركجان بقرا تزبو هري كلامو والله خير فإذا هم النفر خير تلقى ربي خيري لا فإذا هم النفر من المؤمنين يوم كلام سمو من غيا ودم جلالا وإذا الخير ما جاء الله به من الخير وصواب الصدق وصواب الصدق الذي أتانا الله بعد يوم بدر ربي نوخن لكنه. حدثني محمد بن سالم التميمي حدثنا ابو اليمامة اخبرنا شعيب بن عبد الله بن ابي حسين حدثنا نافع بن جبير عن ابن عباس قال قدم مسيلمة الكذاب على عهد النبي صلى الله عليه وسلم المدينة فجعل يقول ان جعل لي محمد الامر من بعدي تبعته فقدمها في بشر كثير من قومي فاقبل اليه النبي صلى الله عليه وسلم معه ثابت بن قيس بن شماس وفي يد النبي صلى الله عليه وسلم قطعة جريدة حتى وقف على مسيلمة في اصحابه قال لو سالتني هذه القطعة ما اتيتك ولن أتعدى أمر الله فيك أمر ربي زخيس أنت برتجيريا ولئن أدبرت لا يعقرنك الله يو غرق تم ربي سيالا خجيريا وإني لأراك الذي أريد أنسي يا دجيجن منا من أركتقطو أريد فيك ما أريد سخيس كنين غرسيفة موانين غرسيفة وهذا ثابت يجيبك عني ونحو ثابت نرى دي بسا سيغن جنين ثم انصرف عنه فقال ابن عباس فسألت عن قول النبي صلى الله عليه وسلم إنك أرى الذي أريد فيك ما رأيت فأخبرني أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال بين أنا نائم رأيت في يدي سوارين من ذهب فأهمني شأنهما فوهي إلي في المنام أن انفخهما فنفختها فطار فأولتهما كذابين يخرجان
من بعده فكان أحدهما العنسية صاحب صنعاء والآخر مسيلمة صاحب اليمامة. وحدثنا محمد بن رافع حدثنا عبد الرزاق أخبرنا عمرو بن منبه قال حدثنا أبي هريرة رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر حديث منها وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم بين أنا نائم أتيت خزائن الأرض فأوتي في يدي أسواران من ذهب فكبرا علي وأهمني فأوحي إلي أن انفقهما فنفقتهما فذهبا فأولتهما الكذابين اللذين أنا بينهما صاحب صنعاء وصاحب اليمامة. حدثنا ابن بشير حدثنا ابن جرير حدثنا أبي عن أبي رجاء العطاردي عن سمرة بن جندب قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا صلى الصبح أقبل عليه بوجهه فقال هل رأى أحد منكم البارية الرؤيا كتاب الفضائل باب فضل نسب النبي صلى الله عليه وسلم وتسليم الحجر عليه قبل النبوة. حدثنا ابن ميران الرازي يوم بن عبد الرحمن بن سامي جميعا عن الوليد قال ابن مهران حدثنا الوليد بن مسلم حدثنا الاوزاعي عن ابي عمار شداد انه سمع واصلة بن الاسقي يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ان الله اصطفى كنانة من ولد اسماعيل واصطفى قريشا من كنانة واصطفى من قريش بني هاشم واصطفاني من بني هاشم. وحدثنا بكر بن ابي شيبه حدثنا يا ابن ابي بكير عن ابراهيم بن طعمان حدثني سماك بن حرب عن جابر بن سمرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اني لا اعرف اجرا بمكة كان يسلم علي قبل ان ابعث إني لأعرفه الآن. أما اللين بيغجنا باب تفضيل نبينا صلى الله عليه وسلم على جميع الخلائق. حدثني لكم بن موسى أبو سالم حدثنا يكلو يعني بن زياد عن الأوزاعي حدثني أبو عمار حدثني عبد الله بن فروخ حدثني أبو هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا سجد ولد آدم يوم القيامة وأول من ينشق عنه القبر وأول شافع وأول مشفع. سوداوان جرتو نبي مركنا موت ربي عن بينه ربي درسينا مركنا ربي لكم يا بروتي لا تدرك الأبصار الجرامي. باب في معجزات النبي صلى الله عليه وسلم. معجزات النبي خير غير سوان رفيع. وحدثني ابو الربيع سليمان بن داود الاتكي حدثنا عماد يعني بن زيد حدثنا ثابت عن انس ان النبي صلى الله عليه وسلم دعا بماء فأوتي بقدح راح فجعل القوم يتوضؤون فحذرت ما بين الستين الى الثمانين قال فجعلت انظر الى الماء ينبوع من بين اصابعه. وحدثني اسحاق بن موسى الانصاري حدثنا معن حدثنا مالك وحدثني ابو الطاهر اخبرنا ابن ابي مالك بن انس عن اسحاق بن عبد الله بن ابي طلحه عن انس بن مالك انه قال رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم وحانت صلاه العصر فالتمس الناس الوضوء فلم يجدوا فأوتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بوضوء فوضع رسول الله صلى الله عليه وسلم في ذلك لنا يده وامر الناس ان يتوضؤوا منه قال فرايت الماء ينبوع من تحت اصابعه فتوضا الناس حتى توضؤوا من عند اخرهم. حدثني مغسل اسماعيل حدثنا معاذ بن هشام حدثني ابي قتادة حدثنا انس بن مالك ان النبي الله صلى الله عليه وسلم اصاب بالزوراء قال والزوراء بالمدينه عند السوق. والمسجد فيما سماه زوراء كان زوراء مدينة كان عند السوق والمسجد أماس في المسجد الذي سمى لما قال أنا سكجي زوراء انتم مدينة كان عند السوق مقالة برتاتجي والمسجد مسجد برتاتجي فيما سمى وانا شت غيثتيجي في المكان الذي سمى قولا دعا بقدين في ماء فوضع كفه فيه فجعل ينبوع من بين أصابعه فتوضأوا جميع أصابعه قال قلت كم كانوا يا أبا حمزة قال كانوا زها 300. وحدثنا ابن مسنى حدثنا ابن جابر حدثنا سعيد بن قتادة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان بالزوراء فأوتي بإناء ماء لا يخمر أصابعه أو قد ما يواري تكوان كما أرقصا ستر خنتي جوان ثم ذكرنا حديث هشام ذكر سيجل خيا. وحدثني سلمة بن شبيب حدثنا سمير حدثنا ماكل عن ابي الزبير عن جابر ان ام مالك كانت تهدى للنبي صلى الله عليه وسلم في عقة لها ثمنا فياتيها بنوها المانسي سب بني فيسألون الأدمى نفن وخني ينقابتني وليس عندهم شيء فتعمدوا إلى الذي كانت تهدى فيه. جمعان ويلقى خيست النبي يرقي توسن كسدي فيه للنبي صلى الله عليه وسلم فتجد فيه ثمنا لا دران دوم خيسا ديبتين المركتي ينمس فما زال يقيم لها أدم بيتها إسي دوام راندم يندم في منسي حتى أسرته هنگچ فتتيان فأتت النبي صلى الله عليه وسلم فقال أسرتيها قالت نعم قال لو تركتيها ما زال قائما سران دمو ينججو. وحدثني سلمة بن شبيب حدثنا سم بن عين حدثنا ماكل عن أبي الزبير عن جابر أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم يستطعمه فأطعمه شطر وسق شعير فما زال الرجل يأكل منه وامرأته وضيفه حتى أكله فأتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال لو لم تكله
أكلتم منه ولك عملكم. حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن الدرمي حدثنا ولي النبي حدثنا مالك وابن أنس عن أبي الزبير المكي أن أبا الطفيل عامر بن واصلة أخبره أن معاذ بن جبل أخبره قال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم عام غزوة تبوك فكان يجمع الصلاة فصلى الظهر والعصر جميعا والمغرب والعشاء جميعا حتى إذا كان يوم أخر الصلاة ثم خرج فصلى الظهر والعصر جميعا ثم دخل ثم خرج بعد ذلك فصلى المغرب والعشاء جميعا ثم قال إنكم ستأتون غدا إن شاء الله أين تبوك وإنكم لن تأتوها حتى تضحي النهار فمن جاءها منكم فلا يمس من مائها شيئا حتى آتي فجئناها وقد سبقنا إليها رجلان والعين مثل الشراك. أنك ونيالي سديا لغني تكاتا كولالا تبد بشيء من ماء ni burkiti jan shay waad kisho bishaan irraate قال فسألهما رسول الله صلى الله عليه وسلم هل مسستما من مائها شيئا waytu itani yene قال نعم eetu inna yene فسبهما النبي صلى الله عليه وسلم ya rabsa nabiyyin وقال لهما ما شاء الله وأن يقول قال ثم خرفوا بيده من eedati يديه harka isaaniit inni ammaarratan jan قليلا laga sun irraa حتى اجتمع في شيء في شيء من ذلك الأوانية والكون سن الروان تقيسة تنقولي كبمتية قال وغسل رسول الله صلى الله عليه وسلم في يديه ووجهه ثم عاده فيها فجرت العين بماء منهمر شان قد ياته أو قال خزير قد يجمع شك أبو علي أيهما قال حتى استكى الناس أنقل من الراورة أبتتيا ثم قال يوشك يا معاذ يا موازن لياتا جيجان إن طالت بك حياة يجروس الديرت أن ترى ما هنا قد ملي جنانا وانا ستة خنا أوروتا قوتم تتوقرتا نبني وادا بيلالا حدثنا عبد الله بن مسلمة بن كان من حدثنا سليمان بن بلال عن عمرو بن يحيى عن عباس بن سعد بن سعد الساعدي يا نبي أميد قال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم غزوة تبوك فأتينا وادي القرى على هديكة لامرأة فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اغرسوها فغرسناها وغرسها رسول الله صلى الله عليه وسلم عشرة أوسق وقال أحساها حتى نرجع إليك إن شاء الله وانطلقنا حتى قدمنا تبوك فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ستحب عليكم الليلة ريح شديدة فلا يكن فيها أحد منكم فمن كان له بعير فليشد إكاله فحبت الريح شديدة فقام رجل فحملته الريح حتى ألقته بجبلي طيء وجاء رسول ابن العلماء ابن الماء صاحب أيلة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بكتاب وأهدى له بغلة بيضاء فكتب إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهدى له بردا ثم أقبلنا حتى قدمنا وادي القرى فسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم المرأة نتيكتها كم بلغ ثمرها فقالت عشرة أوسق فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني مسرع فمن شاء منكم فليسرع معي ومن شاء فليمكث فخرجنا حتى أشرفنا على المدينة فقال هذه طابة وهذا أحد وهو جبل يحبنا ونحبه ثم قال إن خير دور الأنصار دار بني نجار ثم دار بني عبد الأشعري ثم دار بني عبد الحارث بن الخزرج ثم دار بن سعيدة وفي كل دور الأنصار خير فلحقنا سعد بن عبادة فقال أبو سعيد ألم ترى أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خير دور الأنصار فجعلنا آخرا فأدرك سعد رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله خيرت دور الأنصار فجعلتنا آخرا فقال وليس بحسبكم أن تكونوا من الخيار. حدثنا بكر بن شيبة حدثنا عفان حدثنا إسحاق بن إبراهيم أخبرنا المغيرة بن سلمة المخزومي قال حدثنا وهيب حدثنا عمرو بن يحيى بهذا الإسناد. باتي أمري لما يا غونا إلى قوله وفي كل دور الأنصار خير أنك جوتي ولم يذكر ما بعده من قصة سعد بن عبادة وزاد في حديث وهيب فكتب له رسول الله صلى الله عليه وسلم أمري باتي نمو وهيب تاتي نخلا نريد تنايا فكتب له رسول الله صلى الله عليه وسلم بجرهم رسول الله كستي إساء خطب بباري بيومتي سنتايجيني جيجو ولم يذكر في حديث وهيب فكتب إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم جيجو تران دبن چبر بولا راس جواد دا جولي ترا قمسي ساكولت والتولد